بيان. دونك قلت لكم نعتبر المستقيم ديال معرف بما يلي. دونك بيان سور فاش كنعرفوا بيان سور واحد المستقيم في الفضاء كيفاش كنعرفوا بيان سور، لاحظوا معايا كيفاش كنعرفوا. دونك هذا واحد المستقيم بيان سور عنده اكس و ايكغيك و زد، ولكن كنزيدوا واحد البارامتر اللي كيولي هو الفاريابل. اوكي، واحد البارامتر اللي غنسميه مثلا تي ولا اي ولا في اللي بغيت. دونك انا نسميه تي. اوكي، دونك باغ اكزومبل اكس هي واحد زائد 2 تي مثلا، ايكغيك هي مثلا 2 زائد 3 تي، ومثلا زد هي ناقص 1 زائد تي مثلا، مع تي ينتمي الى ار. اوكي، دونك يعني المتغير في هذه الحاله هذا هو المتغير. يعني فاش كندوي على واحد المستقيم كيكون عندي متغير واحد. دونك عندي متغير واحد يعني جو سامبلومون كنغير تي كتغير لي اكس و ايكغيك و زد في نفس الوقت. يعني كنقدر نرسم واحد المستقيم اللي غيكون بيان سور في الفضاء. اوكي، يعني كنعوض مثلا تي بواحد القيمه كنحصل على النقطه اكس ايكغيك زد في الفضاء. بيان سور في الفضاء كندوي على بيان سور واحد المعلم متعامل ممنظم او اي جي كا بيان سور. اي بيان سور لا عطيت باغ اكزومبل هذا بيان سور هو لاكس ديال اكس، هنا او اكس هنا اولا او ايكغيك باردون ايسي، هنا او اكس وهنا او زد. متفقين؟ تري بيان. دونك يعني هذا هو المعنى. يعني كنخربق عليكم بعد ما رسم المعلم حيت فريمون ما كاين اللي نبقى نرسمهم كاع ما خدامينش به. دونك نصح هادشي. نعطيكم شي مثال بسيط، نعطيكم شي مثال بسيط باش تفهموا معايا كيفاش بيان سور كتكون هاد المستقيم. باغ اكزومبل لا عوضت في تي بزيرو، دونك كتعطيني اكس كيساوي واحد مثلا، اكس كيساوي واحد هي هادي، ايكغيك كتعطيني اثنان مثلا هي هادي، وبيان سور زد كتعطيني ناقص واحد مثلا هي هادي، ناقص واحد هي هادي. متفقين؟ بيان. دونك بيان سور غندير الاسقاط، بيان سور تعطيني هنا باغ اكزومبل هاد البوان، والبوان بيان سور غنهبطها بيان سور بيتا، دونك كوم سا بيان سور. دونك ايسي دونك غتكون عندي هاد النقطة الأولى النقطة الثانية باغ اكزومبل رومبلاسي تي بواحد، دونك رومبلاسي بواحد اكس كتساوي 3 إيكغيك كتساوي مثلا هنا 3 زائد يعني 5 و زد كتساوي بيان سور 0. دونك 0 يعني سي. اوكي، بيان سور فاش كنقول بيان سور 3 دونك باغ اكزومبل 2 3 بيان سور 5 دونك يعني 3 4 5. دونك غتعطيني بيان سور واحد النقطة اللي غتكون هنا مثلا. دونك غنرسمو واحد المستقيم اللي غيكون بيان سور في الفضاء كوم سا. دونك بيان سور صعيب تخيلو، هادشي علاش بيان سور نحاولو كنخدمو مباشرة. دونك بيان سور كيفاش كنجبدو بيان سور ا و اي؟ تو سامبلومون ا يعني المتجهة اولا النقطة اللي كيمر منها دي، تو سامبلومون كتلاحظ يعني هاد الاعداد اللي كيكونوا مكاينينش في البارامتر تي، ما لاصقاش في البارامتر تي. يعني واحد ديال اكس و اثنان ديال ايكغيك و زد عندو ناقص واحد. متفقين؟ وبالنسبة للمتجهة الموجهة اي تو سامبلومون هما الاعداد اللي كيكونوا لاصقين في التي، يعني اثنان ثلاثة واحد. متفقين مباشرة؟ بيان سور ما بغيتش نتعمق لكم كثر في هادشي حيت فريمون يعني ساهل غتعقلوا عليه بحال هكا كوم سا. دونك مثلا احسب المسافة بين ام مثلا غناخد هي واحد واحد 4 مثلا ومستقيم تي. دونك تو سامبلومون غتستعمل هادي مباشرة، يعني الديستونس ما بين نقطة ام و لا دغوات دي، يعني ما بين النقطة ام والمستقيم دي. تو سامبلومون شنو غادي تساوي هي؟ كتساوي بيان سور المنظر ديال اي. المنظر ديال اي شنو غيساوي ليا في رايكم؟ دونك مباشرة هو جذر مربع كوا 2 أس 2 زائد 3 أس 2 زائد 1 أس 2، يعني مباشرة يعني هي 4 9 10، يعني جذر مربع 10. متفقين؟ باسكو يعني 9 نو 9 غنزيد عليها 4، دونك بيان سور 9 زائد 4 9 زائد 4 دونك هي 13 زائد 1 يعني جذر مربع 14 مباشرة. تخي بيان. دونك يعني كنزربو بعض المرات ملي كنتعطلو. بيان. بيان سور فاش كنقول برودوي فيكتوريال دونك ا ام يعني غنضربها في ا ام يعني مباشرة هاد البرودوي فيكتوريال. دونك هنا بيان سور غتكون عندي ا ام برودوي فيكتوريال اي، هنا بيان سور هادشي كامل منظم ونقسم على المنظم ديال اي. دونك هادشي بيان سور اللي في نيميراتور يعني في البسط مباشرة غتحسبو لكم هنا. يعني المسافة اولا المنظم ديال ا ام في المنظم ديال اي، المنظم ديال ا ام هي المسافة ا ام في المنظم ديال اي. متفقين؟ في الكوسينيس بيان سور اللي غادي يكون بيناتهم بيان سور. دونك بيان
مي بيان سور الكوسينيس ما غاديش نقدروا نحسبوا مباشره. دونك هذيك الساعه غنلجؤوا على ديك الميثود اللي عطيتكم قبيله. دونك مباشره غنحسبوا برودوي بيان سور فيكتوريال، ومن بعد هذيك غنحسبوا المنظم ديال هذيك المتجه برودوي فيكتوريال. دونك ام بيان سور غنسد بيان سور واحد ناقص واحد يعني صفر، واحد ناقص اثنان يعني ناقص واحد، بيان سور ام دونك 4 ناقص مع ناقص يعني زائد واحد دونك يعني 5. وبيان سور برودوي فيكتوريال مع اي، شنو هي اي؟ هي 2 3. هنا كذلك مع هذه نفس الشيء، ما درتهاش لكم قبيله، نسيت هذه الميثود دونك الا جالي في راسي. دونك بيان سور هادشي شنو كنا كنديرو؟ دونك كنمسح بروميير لين وكندير هذا في هذا ناقص هذا في هذا، دونك يعني ناقص واحد ناقص 15 دونك غتعطيني ناقص 16 في اي. متفقين؟ ديال بيان سور غنمسح دوزيام لين وغندير هذا في هذا ناقص هذا في هذا، دونك كتعطيني بيان سور ناقص 10 ما تنساوش مع ديك ناقص دونك كتعطيك زائد 10 جي مباشرة. بيان سور غتمسح اخر سطر دونك كتبقى لك هذا في هذا ناقص هذا في هذا، دونك بيان سور صفر في 3 صفر، دونك ناقص مع ناقص بيان سور غتعطيك 2 زائد 2 ك ديال. دونك هذا بيان سور هو الجداء المتجه ام و اي. دونك هادشي كيساوي دونك يعني المنظم ديال هادشي مباشرة. دونك جو سامبلو هو جذر مربع ناقص 16 أس 2 زائد 10 أس 2 زائد 2 أس 2 اللي هي 4. دونك ندير لكم دونك نستعمل الآلة الحاسبة باش نسرعو في الوقت. دونك لاحظوا معايا مزيان. دونك جذر مربع 16 أس 2 زائد 10 أس 2 يعني فاش كتكون عندك ناقص ماشي مشكل، اوكي، يعني كتعتبرها ما كاينش. زائد 2 أس 2 يعني هادشي كيساوي 6 جذر مربع 10، 6 جذر مربع 10. دونك تو سامبلومون كتجي تعوض مباشرة، يعني هي 6 جذر مربع 10 مقسومة على جذر مربع 14. دونك تو سامبلومون الا قسمت بيان سور مقسومة على جذر مربع 14 دونك شحال غتعطيني؟ بيان سور الا بغيت نخليها بحال هكا ماشي مشكل. دونك نعطي لكم تقريبا الفاصلة هي 5.07. بيان دونك هادي بيان سور هي المسافة. بيان دونك مباشرة دونك عافاكم ما تنساوش هاد الميثود. بالنسبة لهنا كذلك نقدروا نستعملوا هاد الميثود بلا ما تستعملوا البرودوي سكالير. دونك هذا هو ميثود، يعني لو حالتو ديروا هاد الميثود، مي نقدروا نديروا يعني الميثود الاخر. دونك نحيدوا هادشي بيان سور هذا ميثود، مي نديروا الميثود الاخر. دونك بيان سور دونك ا بي ا سي. دونك نكتبها لكم هنا ا بي ا سي. دونك يعني تو سامبلومون ا بي يعني ا بي ça moins ça donc 1 ça moins ça donc moins 2 ça moins ça donc 0 pour le vectoriel. AC يعني ça يعني 5 donc 4 3 donc كنزرب حيت فريمون شي ساهل. دونك 1 1 دونك يعني بيان سور غنضرب في اي بيان سور غنمسح بروميير لين صافي صا موان صافي صا دونك كتعطيني بيان سور ناقص 2 في اي مباشرة. غندير ناقص ما تنساوهاش، وبيان سور غنمسح دوزيام صافي صا ناقص صافي صا يعني غتعطيني ناقص 1 يعني ناقص جي. بيان سور غندير تو سامبلومون في الاخير غنمسح السطر الاخير وغندير هذا في هذا ناقص هذا في هذا يعني 3 ناقص مع ناقص يعني زائد 8 دونك كتعطيك 8 19 11 دونك 11 زائد 11 ك. بيان سور كيستلزم ان المنظم مباشرة نقدر نحسبو المنظم. دونك المنظم هو المنظم ديال هاد بيان سور هادشي، يعني هادشي شحال غيساوي غير هادشي بلا 1 على 2. دونك شنو غيساوي لي تو سامبلومون جذر مربع دونك 2 أس 2 ولا ناقص 2 أس 2 يعني 2 أس 2 هي 4. بيان سور هنا 1 أس 2 يعني زائد 1 وبيان سور زائد 11 أس 2. دونك بيان سور جذر مربع 4 زائد 1 زائد 11 أس 2 دونك شنو يكون ما نقدرش. دونك بيان سور غتعطيك 3 جذر مربع 14. بيان سور غادي تقسم على 2 دونك 3 جذر مربع 14 مقسوم على 2 دونك غتعطيك تقريبا 5.61. دونك تقريبا وقيلا هي النتيجة اللي لقينا قبيل. اوكي بيان سور تقريبية هاد النتيجة. دونك تقريبا لقينا 5.7 على ما كنعتقد. اوكي بيان نتمنى تكونوا فهمتوا معايا هاد الدرس. دونك هذه بيان سور كانت اخر فقرة. بيان سور هاد الدرس من الدروس المهمة كيعتمد على التخيل ليماجيناسيون حيت باسكو يعني داكشي كيكون في الفضاء.
دونك يعني صعيب ترسم بزاف ديال الحوايج، حيت يعني حنا يعني نقدروا نرسموا غير في المستوى، دونك هادشي كيترسم في الفضاء دونك كيكون شويه صعيب. اوكي دونك هادشي علاش كتحاولوا تخيلوا. اوكي بيان دونك يعني ما كاينش بزاف، تعرفنا على الفلكه، تعرفنا على الجداء المتجه والجداء السلمي. بيان دونك نتمنى تكونوا فهمتوا معايا هاد الدرس، اي بون كوراج.